السلام اخوان، نتمنى كلشي يكون بخير. مرحبا بكم في حلقه جديده مع قناه مصطفى بي اس. اليوم غندويو على لا جيستيون اون او بي اس. شنو هي لا جيستيون اون او بي اس؟ هو التخطيط بالعربيه. مهم هاد الحلقه تتهم المجال الفرعي جوج اللي هو جيستيون دي زابرونتيساج اون او بي اس، اللي نديرو فيه تقريبا بحال المحاور الاخرى. تقريبا كل محور نديرو فيه 3 فيديو او ماكسيموم. المهم نبداو على بركه الله. Définition de gestion. Gestion بصفة عامة c'est une opération complexe d'un ensemble des actes pour la mettre en œuvre la planification faite récemment. شنو هي لا جيستيون؟ اللي هي إدارة. هي هما الأشياء اللي تنديرو حنا باش نجحوا هذاك التخطيط اللي تنكونوا حنا سابقا درناه في الدار، اللي غندويو عليه في حلقه قادمه. شنو هي بلانيفيكاسيون؟ لي ديفيرون تيب دو جيستيون. كاينين بزاف انواع ديال جيستيون. كاينه جيستيون دو لا كلاس، جيستيون دو ماتيريال اي كونتوني دو لابرونتيساج، جيستيون دو طون الوقت، جيستيون دو لاسباس، جيستيون دي ماتيريال، جيستيون دو ليفيكتيف هو الجيستيون ديال عدد التلاميذ، gestion de sécurité. نبداو على بركة الله. gestion de la classe. شنو هي gestion de classe؟ c'est l'ensemble des actes، مجموعة الأشياء pour avoir un climat، باش يكون عندنا واحد الجو مزيان، pour favoriser، باش نكون واحد الجو إيجابي pour l'apprentissage et gérer les comportements des élèves et les conditions d'apprentissage. هما الأشياء اللي تنديرو حنا باش تخلق واحد الكليما فافورابل بوغ باش تكون واحد التلقين جيد. دوزو gestion de la matière. Gestion de la matière, c'est concernant la gestion de la matière, il faut jouer sur la motivation intrinsèque des élèves. Il faut avoir gestion de la matière. شنو هي الاشياء اللي تنديرو concernant المادة، الكونتوني اللي غنقريو. خاص تكون سيتوياسيون، لي سيتوياسيون اللي نديرو في لا سيونس خاصهم يكونوا ديفيرون. ما تبقاش دير نفس السيتوياسيون باش الدراري ما يملوش. pour ne pas tomber dans l'ennui, avoir les situations problèmes pour les élèves de trouver les solutions. خاصك سيتوياسيون تخلي التلميذ هو اللي يلقى الحل. ومثلا في كونسيل اللي تقول خاصهم يكونوا كلير اي بريسي. فلان دير هادي مثلا، دير هكا، دير خاصك شي من لنا، خاص تكون هذاك الشيء مضبوط. التلميذ خصوصا مع الكوليج راه ما يعرفش واش في راسك، خاصك تعطيه المعلومه كما ينبغي. جيستيون دو طون. مثلا في الحصه تكون عندنا تقريبا ساعه و10 دقائق، تكون لما جاو التلاميذ من الفيستير بقى لينا واحد 50 دقيقه، اذا وقت ضيق. اذا باش تكون واحد لابرونتيساج خاصنا نعرفوا نجريو داك الوقت. الا جينا ما نجريوش يقدروا التلاميذ يديروا 35 دقيقه في 5 دقائق ديال الاخر ديال غوتو او كالم، 10 دقائق ديال لي شو، وتبقى 20 دقيقه هادشي يتعلموا فيها التلاميذ. اذا هاد جيستيون دو طون هي اهم جيستيون تقدر ديرها. هادي اهم وحده بين هادو كاملين، وكنا درنا على واحد الموضوع فورماسيون لقينا هي الاهم، حيت لما كانش الطون راه ما تقدرش دير كاع لي جيستيون الاخرين. Ce sont les différentes actions pour mieux utilisation de temps autorisées pour la science. Il faut avoir précédemment le temps précis. خاصك في الدار تكون جايب كل سيتوياسيون شحال دير فيها في الطون وشحال تاخذ، بريفوار هذاك الشيء منظم، وتحاول تستعمل الطون او ماكسيموم. هادشي كله باش تفافوريزي لابرونتيساج وما تضيعش الوقت. جيستيون دو ليسباس. جيستيون دو ليسباس، بعض المرات تكون عندك ان تيران، الا كان عندك ان تيران ماشي بحال عندك دو تيران، دو تيران ماشي بحال عندك 3. كان عندك تيران وواحد ليسباس بجنب ماشي بالتيران بوحدو. اذا انت خاصك تستعمل au maximum l'espace disponible en vue d'avoir un grand engagement moteur des élèves. خاصك تستعمل تقريبا كاع ليسباس باش التلاميذ تكون عندهم ان نومبر دو ريبيتيسيون ديال ديك السيتوياسيون بزاف، وفاش تكون بحال هكا غيتفافوريزي لابرونتيساج وغيتعلموا التلاميذ.
الا مثلا في التير مثلا ولا شي حاجه في باسكيت، الا تيريتي مره بحال شي تيريتي 5 المرات، كل ما زاد التير كل ما تتعلم تكنيك. كذلك بالنسبه لباقي الرياضات. جيستيون دو ماتيريال اي دي مويان. ماتيريال اللي عندك جوج كورات ماشي بحال عندك 5 كورات، عندك لي بلون ماشي بحال ما عندكش لي بلون، عندك لي بانو ماشي بحال ما عندكش لي بانو، عندك لي طابي ماشي بحال ما عندكش لي طابي. خاصك حتى تستعمل او ماكسيموم الماتيريال اللي عندك. خاصك ما تخليش مثلا عندك سيتياسيون تستعمل فيها جوج كواري وانت عندك 4 الكواري. خاصك دير سيتياسيون يكون فيها 4 الكواري باش التلاميذ لونغاجمون موتور، هذيك عدد المرات اللي تعاودوا فيها السيتياسيون تكون بزاف. واش تعاود بزاف تيتفافوريز لابرونتيساج ديال ليليف، تيكون البينيفيس استفاده قصوى عند التلميذ. avoir un maximum bénéfice et favoriser l'engagement moteur. التلميذ تا ما تيبردش، الا كنتي سخون وتتحركتي تكون التلميذ موتيفي. اما تيدير حركه وتيوقف تبقى مربع يديه وترتاح، ما تيبقاش عنده حتى ديك الموتيفاسيون اللي هي واحد الحاجه مهمه اللي غندويو عليها حتى في حلقه باش في لو بي اس. خصوصا التلميذ كانش عنده موتيفاسيون ما يكونش انغاجمون، ما كانش انغاجمون موتور ما يكونش لابرونتيساج. الهدف ديالنا هو l'apprentissage. Gestion d'erreur. Gestion d'erreur. L'erreur est considérée comme une étape de l'apprentissage nécessaire et source d'enseignant pour chaud. L'apprentissage n'est pas un processus linéaire. ماشي تلميذ تبقى غادي بلينير تبقى يطلع هو حتى تطلع. l'échec مرة تنجح مرة ما تنجح، مرة تنجح تبقى غادي الكور بحال هكا. Et donc pour les élèves le droit عنده الحق في الخطأ il doit être reconnu et pris en compte. خاصك ما تقولش ليه انت فشلتي انت ما مزيان، خاصك تخليه وتبقى تشجعه واخا يغلط تتشجعه وبحال التميك عليه. sur l'erreur permettre d'instaurer un climat de confiance. فاش يغلط تعاود دير ليه الثقه النفس في راسو dans lequel l'erreur n'est pas stigmatisé mais devient un matériau collectif pour la construction des savoirs. هو مرحلة مهمة باش créer بناء تعلمات. Pour l'élève, le retour réflexe sur l'erreur, c'est un voie propice pour accéder à une meilleure compréhension de la notion étudiée. Par ce travail, il découvre aussi un propre fonctionnement intellectuel et gagne autonome. الجسم ديالو تيتعرف على التقنيه، في العقل ديالو تترسم الكيفيه باش يدير هذيك السيتوياسيون ولا هذيك لاكسيون ولا هذيك كومبيتونس الفيزي في السيونس باش يتعلم التلميذ. حتى الجسم تيتعود. بور لونسينيون ليكسبلوطاسيون دي خاصك حتى لما استعملتيش ليغور هو تيعتبر اوتي باش تتعلم. انسترومون ريغولاسيون بيداغوجيك il permet de découvrir les démarches d'apprentissage chez l'élève. تتعرف حتى التلميذ كيفاش مثلا السنه الاولى التلميذ ما يتعلمش بحال السنه هو في السانكيه ماشي بحال في السابع. السرعه ديال التعلم تتعرف حتى فاش تكون دير سيتوياسيون تتعرف التلميذ شحال ياخذ وقت شحال من سيونس باش غياخذوا كومبيتونس فيزي في السيكل ولا هادي ديدونتيفيي لوغ بوزوان. تتعرف اش خاص التلميذ مثلا تشوفو ناقص في هادي تمشي دير لهم سيتوياسيون اخرى في الناقصين فاش يرجع تنجح في هاد الجديده. ماشي انت باقي ما عارفش التلميذ تي موبيليزي ولا يديبلاصا بكره وانت تطلب منه سيتوياسيون دور لي بلون ويمشي وتيري. جيستيون دو ليفيكتيف. جيستيون دو ليفيكتيف مهم. ماشي انت في الحصه عندك 40 تلميذ تخدم مع 20 و20 واقفه 20 واقفه لونغاجمون موتور واقف ماشي تحسبش. ثاني حاجه تيبردوا وكاين اللي تيبقى فيه الحال. خاصك حتى دير دي سيتوياسيون اللي يكون كلشي فيها خدام، كاع التلاميذ خدامين. واخا ما تكونش نفس السيتوياسيون مثلا عندك دو تيران التيران خدامين في هاد السيتوياسيون التيران اخر خدام لكن كلشي خدام. حيت لما كانش اونغاج حنا تنلعبوا على الانغاجمون موتور لما كانش لونغاجمون موتور ما تكونش لابرونتيساج. جيستيون دو سيكوريتي. جيستيون دو سيكوريتي ما تلقاوهاش بزاف ولكن هي اهم وحده خصوصا هاد العام. بغي طرا هاد المشكل ديال كورونا يقول لك كيفاش حنا نقدروا نديروا واحد سيونس اون بي اس اون سيكوريتي. انت خاصك جيستيون دو سيكوريتي
toute l'action faite pour éviter tout accident au cours de la séance sortie en sécurité. شنو هما لي زاكسيون اللي تنديرو حنا باش في الاخر سيونس تكون عندنا تا اكسيدون، تا تلميذ ما يتصاب، تا تلميذ، وهذه هي المهمه. هذه راه كاينه في لي زوريونطاسيون بيداغوجي. ولك سيغوريتي هي الاولى، هي اهم عندك. خاص استاذ يكون عارف اسعافات اوليه، يكون عارف هذه اش خاصو يدير فاش وقع شي اكسيدون، خاصو هادشي يكون عارف. تعطل السيكوريتي ديال التلميذ تتمشي. ثاني حاجه بالنسبه للسيكوريتي، خاص ماشي تيران فيلم تتلعب فيه التلاميذ يصدقوا زارقين، غادي دير لهم تجري في شي بلاصه فيها الشوك. تا لوندغوا تديرو ماشي عاوتاني مثلا كواري ماشي حاطهم في جنب التيران، تكونوا التلاميذ لاعبين يقدر شي واحد يحفظ عليهم مزلق، تدير لهم بلاصه ديالهم بوحدهم. ما تديرش لهم مثلا التيران فيه 10 راه باينه غتوقع شي اكسيدون، شي تلاميذ غيتساطحوا، شي تلاميذ خاص تكون اسباس اون دي كا افيك ليفيكتيف. المهم هذه نقطه مهمه، وحاولوا هذا السؤال اللي قلت لكم في السيكوريتي حاولوا تخمموا فيه وتكون عندكم فكره، حيت الاغلبيه قدروا يحطوا هذا السؤال. هذه غير وجهه راي. المهم كان هذا هو الفيديو خاص لي جيستيون. دي بارتي الاولى غنديروا بارتي الثانيه. المهم في البدايه ديال اي فيديو غنقول لكم اين محور هذه تتنتمي، المحور اللي كاينين في التوصيف، لي امور اللي خاصك تراجعها، تبريباري مزيان الامتحان. المهم كان هذا هو الفيديو، نتمنى يكون اعجب ديالكم. لا عجبكم متنساوش ديروا جيم، ولو كنتي اول مره تفرج فيا متنساش دير ابوني تفعل الجرس باش يوصلك اي فيديو غنلوحو. تخلي شي كومونتير، ولا كان عندكم شي سؤال ولا شي موضوع ما فاهمينوش بغيتو ندوي عليه حتى هو خليوه في كومونتير. كان معكم مصطفى رامي من قناتكم قناه بيو تشينج. تشاو.